كنطالبوا بالحق ديالنا. وجا السيمي وبقى كيضرب بالزراوط، ما عرفتش شنو الزراوط، واش هذوك ديال البيسبول ولا ما نعرف شنو. شو اللي هز ال vase وينزل لي على الراس، تعميت بالعين ديالي، مابقيتش كنشوف ديك الغبرة اللي دخلت لي ال vase. وتابعينا في الزنقة بالجرا، وكيشدني وكيهز ويردخ على الحيط. شو شد واحد المناضلة وهو يجمعها بنص، ومرا في عمرها 70 عام، حتى هي من الناس المحتجين على هذه الاوضاع المزريه، هزها وجرها من شعرها. عباد الله شنو درنا حنايا؟ حنا تنطالبوا بحقنا، تنطالبوا بتخفيض الاسعار، تنطالبوا بالتشغيل. واش حنا قرينا شحال من عام وشدينا اجازات ونبقاو جالسين هكا معطلين؟ راه حشومه هادشي. حنا ما تنطالبوش بشي حاجة اللي هي غير قانونية او شي حاجة اللي هي فايته المنطق. حنا كنطالبوا بحقنا وتنطالبوا بالتخفيض ديال الاسعار. وحنا راه ديما تنهزوها سلمية سلمية، ما ضربنا ما هزينا حجره ما هزينا طوبة ما عايرنا ما حتىش، غاديين بشكل سلمي. وحنا راه ديما رافعينها سلمية وغتبقى ديما سلمية الى تحقيق المطالب ديالنا. ودمنا ودمتم من النضال اوفيه، وتحية لحركة 20 فبراير. مظاهرة بمدينة القنيطرة بأولاد وجيه، وهاد الناس هادو مشينا باش نديرو مظاهرة سلمية، وتعرضوا لينا السيمي والحناش البوليس شي 70 طوموبيل اللي واقف علينا. علاش؟ بكلمة الحق، بغينا نقولها كلمة الحق. تعرضوا لينا وضربوني الرجل ديالي، هذا الرجل ديالي هنايا، وضربوني الظهر ديالي وشدوني وبغاو يطلعوني لل fourgonnette تاع القوات المساعدة. وجات الام ديالي من وسط الجمهور وعنقاتني وبقات كتبكي وكتقول لهم بعدوا من ولدي بعدوا من ولدي، وضربوني مزيان. انا ملي بغاو يطلعوني الطوموبيله طحت قوة المحنة اللي كنت فيها، وبداو كيضربوا فيا بالزراوط، والام ديالي كتغوت لقوا من ولدي، وتعدوا علينا بزاف وكاع. وكنشت وشت واحد الراجل كبير، راجل كبير والله عز وجل، راجل كبير باللحيه ديالو، وكون مسكين تا هو كياكل العصا قدامي، وكاع الناس كياكلوا العصا قدامي، وانايا مريض. انا مريض كنشرب الدواء وانا مريض، وهاد الناس هادو تعداو عليا. والله سبحانه وتعالى فوق الجميع، ولا تحسب ان الله غافل عما يعمل الظالمين. وهذا هو الدواء ديالي اللي كنشربو، وهذا هو الدواء ديالي، هذا هو الدواء ديالي اللي كنشربو، ها هو. وتعداو عليا هاد الناس هادو، والله سبحانه وتعالى فوق الجميع. وما عرفتش انا علاش ضربوني. انا كنسول ديما وكنقول وكنبغي نعرف علاش هاد الناس هادو غيضربوني. انا كندخل للدار، كندارنا كنلقى امي مريضه، الام ديالي انا مريضه وما عنديش باش نشري ليها كينه، ما عنديش باش نشريها ليها. كندخل كنلقى البوطه خاوية في الدار، كندخل كنلقى الزيت ما عندناش، كندخل كنلقى ما كنلقى والو، ما كنلقى ما ناكل. كنشرب اتاي في الصباح، كنفطر باتاي، في الغداء كنتغدى باتاي، مرة العشاء، الليل حدوره. ولا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. قال لي حدوره، وانا كنبات بالعشاء يوميا ونهار نط باش نتكلم على كلمة الحق ونقول كلمة الحق ونوض نقول مع عباد الله. والمغرب الحمد لله فيه جميع الخيرات، وكنشوف رزقنا كيديوه لاوروبا وكيصدروه، ودوزت 2 سنوات ونصف، 2 سنوات ونصف وانا حاضر في الديار الاسبانية، وجيت للمغرب ويرجعوني هذوك الناس refoulé من اسبانيا. قالوا لي ما لقيتش خدمة في اسبانيا، جيت مريض، مرضت في اسبانيا. هذا هو الدواء ديالي اللي كنت مرضت في اسبانيا بقوة المشاكل ديالي، وبغيت نخدم على راسي، بغيت نعاون والديا، ومشيت في الشاكمه تاع الباطو حتى لاسبانيا. باش علاش؟ لان باش نعاون والديا وباش نعتقهم، وما سهلش الله سبحانه وتعالى.